بس احنا ما يعني جونا ما يطيق ايش اغاني. يعني تحياتنا يعني للمطرب بس احنا نحب حزين. يا اسطى ام كلثوم. زين اوكي، تعرف سعد موال الحلو. انام وما يجيني النوم؟ حلو. تعرفها؟ اعرفها بس يعني ما راح اكمل لك اياها، راح اكمل لك من عندها شويه. عادي عادي مو مشكلة، غني. حلو. حلو. امان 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 انا وما يجيني النوم ومن السهر والسهر أويل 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 أويل. شوي مريض. سلامتك بس. الله يسلمك. برافو برافو برافو. شكرا جزيلا. انام وما يجيني النوم وامل من السوق الليل وعاين للفجر وامر يا ويل حالي. يبا شلون اكون بالحال، شلون اكون بالحال. ما في جقارة والله طلبت جقارة. اعطيني الولاعة يا اخوي. يا ويل حالي وش الصوت الجميل. الله يسعد جوكم. كم عمرك؟ عمري 25. أنا 24. العمر كله يا رب. وياك إن شاء الله. شرفنا بمعرفتكم. نحن أكثر والله لنا الشرف. يا هلا والله. حياكم الله. شباب لايكات. سام ما قاعد يدوسون لايكات. You're not عربي بتدسون انجليزي. عندنا عربانة ومضوا ومبلشرات. ها؟ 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 من وين انتم؟ والله ما ادري والله. من وين؟ ما ادري. السعودية. شوف احنا سهرة من الفارح. ها؟ سهرة من البارح. احنا طايرين فوق والله شجرة ها؟ لا فوق. في الغصن. لا نزلت تحت. في شجرة. اظل نزلت تحت. والله انا قلت شجرة. لا فوق. فوق. في شجرة. فوق. ليش هم الستة دي؟ وش هنا؟ والله تضحكون. راح تقلبوا فوني. حلو حبيت. شكرا على المشمش. هو انا صاير ميمز. مش لايكات. والله انتو خباير. وليد. خشمش طالع رنسان. الو. يا حلو. كل منين الله جابك. زين الله اللي جاك. قل لي يا حلو منين الله جابك. بلاكم استهربتوا بلاكم. سامي اضرب. سامي يقول انا تارك زيادة للعبس. كان نريد نونسكم. حبيبي غير على ونسة وعلى الضحكي. يا قلبي هو الزي شنو؟ شغلة راحت وانتهت. الو. شغلة راحت وانتهت اصلا صارت قديمة. سامي توقف. كذا مدوسون لايكات. شباب عزنا 100 لايك. لا حد يسوي شير بس لايك. نص طبت جدد يعني ليش ما يدوسون لايك؟ سوي لايك واشتغلت متابعة. تاج راسي 1300 ما متابعين.
اليوم لقيت ما كنت مرتاح. هو بس العراق. ما في رقص، ما في اليوم، ما في لحية. ما في رقص، نموت عن رقص شو حالي. كيف ما فحطين؟ كافي. هلو، هلا. ايش حالك خالي؟ يا هلا والله، كيف حالك؟ تمام والله. والله انا ما في امان. ما في امان. ولد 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 شيخ شيخ. هلا. شايفه جميل يا عبد الله. لا رب الجاي ابا على حسب الثاني. شنو؟ بس ما جبت، بس خلنا نودي الشاحن. طاح الجهاز عماد. طاح مني طاح. اول ايش ضرب بي الجهاز؟ شباب. وش نفس؟ بس خلنا نودي الشاحن السنة شي. وديك ثواني. ويحك يا هذا. هلو. يلا شباب. اها.